رجل والسلم تطغني بالسلم. رجل 28 والسينما يتسمعش الحال سمح معايا نجي ازوال كاجني فضا مزيان واجن القصيده طا مزيان توها غتسودا وفي نفس الوقت كنغ مجروح ومي غنسجل اخبار نيتو مثلنا محمد الحنكاري يتوفى الشاب يعني وني حنجاني مسكين يا ما عليك راه غنق سبيطارات ما عليك راه تنحنجاني يمكن عاده في الدار ولكن وني تحسب يعني تحسب الشهيد غتي حمض بالعالمين ومن رضي وزر خويد الناط ورنا يكتب الطف وني ميسن ماطين ويتواياش محمد الحنكاري اسكو تفانض يلا وكمد يومين مرتيان نلقى كومنتاريو نسيو المارا جرانا المهم ما علينا سمحنا يتمسى ولا شي حاجه متجدد ني غير راديكال. المهم السيتيم غادي يدير خصوص خلق لكم السيتيم غادي يدير مليح ان شاء الله.
مع سواء زوغ السيورة توضاني وورن ماشي توضاني وورن تقد غتخدق شي ووال وفي نفس الوقت نسنا يخفينو عما تخدق وسنا يخفينو حمي السوارغ حمي الصغوديق المهم علينا المهم نطاحهم خوماتنا يرحم ربي العالمين ومثل محمد الحنكاري نسيتي ما سناس نشربي الصبا العائلة كلشي حبابي ناس نشربي الصبا يا الدار ووال نزيد كلشي يا فاش كاين نفسي المهم هذا غير القصيدة طا مزيان وفي نفس الوقت من بعد عاودت تسورخ البعض تعاود تسميني بيتنقى من الحراك الريف ذاك اوروبا من بعد خصني نسيورغ من بعد وجا خصني نسيورغ سيسماوني ني غنخونغ ني غينات يلا الانذار يعني الانذار هو ماشي زعما غنخونغ ني غسنيني ماشي الشكوك مسموح لنا ما يشكلوا نغني مزيان خدمتي خصها تهار كلشي سر خدمتي المهم ما علينا صوت دايا سميت فكرنا غاشي وسان جدودنا دين هانيا مقران يقيسي زلني ذم نسن ذي قنوار دار وباران اختي التريفيين خنوار بالنعمان يفاقاز دو اسبانيو دو فرانسيس سزقوات دو خشاب دو سنان يسوشاس دي مسي يزوزات ديك غزران يسهس وجاوان سيلفاز دري دمين كيس القلطان يدوس نغاث مواطنا الريف امن وساد النظام وتفندي نهار حد خضرن تغاث مسامان وخبلنت الفراق نتلوفان ديك غزران جديت نغمو محمد العبد كريم ضيث الخضار يسال من يجان اكين يجو نقراو سور نسن يصفان حضان ديس حذريا تمغارين ديوسان بدن خيضا ننسن السمون النضوضان الجهل بيا مزقارو السرتارا في محضان يفاقين خيدورا ذي وطاس ذي موكان شي حاجة كي تاركيست شي حاجة كي شقران شي حاجة كي دماسينت ذي الحسيمة دي مزوان ذو جدير ذي ثقمرا التقبيتش نتم سمان ذو وطاس نرتوران عريف النغي غران قد نشني لكم ديوان ثير اللي يسم غان قادر جدود نغي لكم ديوان ثير اللي يسم غان روخا كني وتقرع نتخانق زيت مواطننا ثاريمان غريضان قادر جدود نغ إيك قدر خو اسبانيول و فرانسيس المخزن يوسف نكوما عفان روخ مساكن ومين موثان بدرن ساكن غوسان بدر ساكن خثوذات نقضوني صغوان ندور دين كوراكي الزمان غعفان نكار هيا ويانت من غاك شويه هنان ما هو انتم سيوس الناس يختيرون نغي فنان هنسي ورخمين غانق حمان سموني ضوضان مادو كيما قوساني خانو يعدان امو امان كيداكا باوين وخاكان الزغ ذاك نغتو ذات يفدن اخوان ابريد الى نتباع ميقري الجرمان يدور فاق الناس يسمغان سزقوات دو خشاب دو سنان يغمي الدين وراجي يقيم يتمنضان روح سقسات كي مدريد خالفونسو ويسرطاش يدي الصفوني مجان والنظام غير كتين سميو 25,000 طن نالبومبات الكيماوي راح سقسات كي مدريد خالفونسو ويسرطاش يدي الصفوني مجان والنظام غير كتين سميو 25,000 طن الكيماوي النووي الغازات السامات روح سقسات كي مدريد خالفونسو ويسرطاش يدي الصفون مجان هاد السن معرف من يعناه عريف واس الزمان عريف عاد داك يزوران الجدود عما ساد محال واخا كنيو دا الزمان دا غدر ما كان المهم زول وسامحنا نهار واخا تحكيم المهم سيتي مغزاكم السماحات وقلت وين شي متعصب شي حاجه الاخبار نسجل الناطريه المهم علينا القصيدة طا مزيان القصيدة نغني طا مزيان الزلزال ماشا الزلزال تولو جبنت من الزلزال عادو بالله
مشى أنا يزين 94 من بعد مشى السويخ 2004 ومي غا التجارة خريفيا يعني التجارة واخا قريفين موثل من بعد كون الساكس الحزب النومي قال أصالة ومعاصرة من بعد وسين غا 2004 وسين غا روزندال كانز دونكسترات يوسيد عما كوبيس الوماس الوزنبيان الولي نغني مضياني مخاسقا زي الحزب الاستغلال ومقيم المارسون بين ومسسن الفاتح كلشي اللي تهتمس الحركة الأمازيغية كهولندا قالوا كي مستقبل مروكينا بعد من الحراك قاسمك نزي احتزت واش عايشين سنة قايدة بأوروبا نهار تصور داك يكون مجن فكرين نغني وجو فكريني للسنمية فكريني محترمينات ماشي روخا كلني ديما تسلحان باش قاقاكم قد 2004 كي كانز دونك سترات 24 ليكم وينكم ديك بوضنا يجنين ليكم واحد ضحية مساكن كي كانز دونك سترات ناقصة ديني غير اسم ريستوران نيتي ديني ومن بعد يلا قالوا ختني وشي دغاكم ودكو بيست دوماس وإذا كيسمو زومبيين بودرا وإذا كيسموني السلوقيني عاود حيث الاستغلال ربينو جاركم نش مباشرة يراكم الله يسخط عليكم أقسم بالله العلي العظيم قال إذا نحضانا قلنا كنا فيسبوك السين أقسم بالله العلي العظيم محقي محنو غاسو الدوشان يرى وركوا وسيدا تغدير إن يكاماريرون لي نقا فكرة سباليس نتاعت ماغا إن قالاشين الشخصيات من عنا الشخصيات إن قودي خوسين تيوزان سيها مهم فقالكم المهم السلحة روح يلا نلقى لكم السلحة وجو انتو كاريشكم أما راه حتى كان رانكا مزيران شنين غنحقن السيو الخريف ولكن شنين واش متخوين شي شنين عاد غنغ الأمل عاد نلقى راسي يمكن نهار الشاد دور مديولان يعني هاتي غدور مغا الشعب الريفي يعني الدور ما طاح مد المظلومين وطاح مشاك الظالمين غنسن كلشي من يجان واش هولندا السنق تندين زي روزندا هذاك حتى ماستريخت وجي روتردام دينا امستردام سبورت المير تيلبورغ ديمبوس ماستريخت هيرلن زفول المهم ما علينا بلجيك كذلك ومثال انتوربن خينت لوكرن ميخلن لوفن بروكسل السنق لازم قيد بروكسل عامة زي مولنباك شكاربيك سانجي غودي بغا بويناس سيموني سيناس المهم نتسلحا تحترم الزور قنقي الصبغة في مركة فنان ولكن بعض الأحيان شنو متعصبين ماشي متعصبين يعني على خلاعة نغنزون عند حد نغنزون خون حد نغنزون وكاحد والقرص نير عندهم ما تنقي تحسبني خمس المثقفين قالك اليوم ديال الجيم الصح المناظرين انت مش حاج قومي ديال زماع وتجي محتوم يديرها الحراك قال اغلبيه الزاكم قاسم كلشي كليو تشوبان دم امازيغ استغلم كلشي من يتهم الامازيغيه الحركه الامازيغيه نتاع قارغوم يتغافغا هولندا اول امسيه قلت الله يذكر بخير وليد نويا عاد جبا ذا سير عاد جينات السنه كلشي رعيات نخوم وخوم عيان ومخهم عيان صافي يعني نقرب كينا لا يهديكم اصاحبي ونجيبو السيسيلمي يكفى غير دوكا كيمين عدان سوبسيديت دي خيمينت انا قال امسيه كذا عاد ضعيف ناش عاد ضعيف فكري ديسكرين لوغا كنيو خاف كم ما تخسن إني ما يمكن فكري ذا معصب إني مسلبوها لي نغي نسنقشكم زي احتزت وكنيو عاد بلا مدينة اسمها مزياقا نجوز مرحلة ونزوشان قبل البلاء ولكن كنيو جا عالم أمياء تسمى يا السلحة شي حاجة قالوا شي مشو يكفى غير يخندار يسين دي مين عدن بعث الحراك كنيو كنيو شي الثقافة الأمازيغية كنيو ما عليك إلا تجي مناظرين حقيقيين مش حاس قومي ذا تجي مذانيتين كنيو ندير تجيب الصح النضال كنيو تكلم خصوصي دي خيميت تاع لينا دينا روزندا خودا وتريخ اسنقشكم زي احتزاد الطلب سوبسيدي استغل ما يتمالكوا الحركه الامازيغيه
من بعد 2004 يوسيد غاكم كوبيس الومات وينكم ديناتني تروا كارني يوسين دا كان زدونك سترات فيناكم يسرماديس كوغن الربينو ضعيان دورقين الزنزميز ادينا شي ورا صاحبي خويا زنزم الامانه من بعد ينجح الحزب اللي 2007 يعقد غاكم يسيد غاكم اوتريخت هكاكم تزيد طاف الا ما نرحم واكوش كلشي الناس حسب لي خمس المثقفين طعينا الوجوه يجي الوجه زعما قال مناضل ماشي في نفس الوقت انت اكبر شيطان صاحبي جمعنا مانا المثقفين هذه محمد شاشات يا حماض بي وني هذه حماض بي ودينا طاسي ارتيستات كي هولندا كي بلجيك دينا ارتيستات يعني يا ولكن قزقزات اللي خوك قالوا يا خوك يتقن يساوي نسيس من العريف والو امزروا لكم امية ومخيزاكم الحجة الثابتة قبل ما دير الحراك خنسنيشكم وملي تسمت الطلب من اجل هنا نسم كلشي اللي عباتني الدين نسم كلشي وملي تسم غنغروز نضال قبل ما توقع الشعوب بدون دول قبل ما يوقع المؤتمر قبل ما توقع 18 سبتمبر قبل نسم كلشي اللي خندالي سنكم السيد حاج عادي اللي يديكم اصاحبي قالوا شي مشوا اصاحبي كنيو تشوبهم اصاحبي ملي عندنا تشوبهم تستغل جميع الجمعيات سيسم الامازيغيه دي هولندا دي اوتريخت دي دينهاغ دي روزندال دي خوده الشيم اذا من سقف ميولان نسقفينو عاد ضعيف نسقفينو استغل الماي كتازي 60 ما 70 امسيات زي المليون 9 حتى 2005 7 سنين كيكون داو هولندا عمص ما طالبه المقابل طاح شركه من اجل اللغه الامازيغيه من اجل الثقافه كنو طاح السيمانه اني ولا جا سقاط مدخل الجيران السوارب بدون شعار امير موكل هنا بالي سامحنا يتمسى ورس الجنوب كيستيفير ميزير عالي ودار وبين السلحان شو غابور عيبك حال وفي نفس الوقت ناش شبنا مريتنا قناريف من 100 انا ما نعقلش عليه وفي نفس الوقت رخا نشوف جوز تقني ولا ندوكالي ولا قاكيني سمين سوين راكينا وين جوز يعني توصيق سنوا ورعالي سلام يا خوك قارويا اذا تقنتين ناشره يا خويا محمد قاعد كريم تقندين تقن لعبه 100 زوان التاريخ قاس واحد جاني بالحج قال واخا ميسن حومينوني وميسن لي وايش بوغاما قاس بلوكي في فيسبوك مثلا خاص تدينر يعني كتحترم كإنسان بالحاج محمد بالحاج محمود خاص بلوكي في فيسبوك ماشي انت ديس الجوار استينيو يعني مغني استينيو يعني خلاص تاكيد خنداري سينا اللعبة تكاسبت نسن كلشي اللي بريدينكم وتحترميشكم كبشر يعني عاد تراجع الامل غاتي ما صافي نسنيشكم ما صافي قد عيق ما صافي يكفى غير فضيح منكم وقعا هنا نحتم بشكم في البوليس جانا 2012 2014 صوروا شكون البوليس سينا صافي دوكا 40,000 ونغنينا 70,000 الشمسو بسيدي تشوبان كلشي روخي هاد الحراك الجمعة تستغل من الحراك واش الحراك ترانكيل صاحبي كنو واكم بالمبادئ واكم تيور كنو نكون الشمس صاحبي الشمس توصل خيوذان تكمل مزي الأمسية الثقافية تحمل البيران ضحك مخيوذان تتمتين عاشين سوبسيدي ضحك تغاس طامينات مش حتى ويدا كفران جمع ترانكيل المهم ما علينا المهم ما راك سيفاهم كاماي ولي تا ما راك سيفاهم كاماي القال وداعي كلشي ميزي كنوهم متعجبش الحق اش قاسني هادي تبعثي يا ستا كني واسع ميرا تجيب قبل صاحبي ياك تا 30 سنه قشكم بدا واكم ما خليش الاذاعه واكم ما خليش الاذاعه واكم كباري الديسكوتيكات تيموبينات سبحانين هذا حما طنجة تسم 40 و100 ليالي الحمراء اتوصل في السيس الميدان الاغتصابات ماشي من ما كان نظامكم كنيو يدقن ما كان نتيجانكم يا كنيو 30 سنه قشكم بدا ما خليش الاذاعه واكم تجي ايثماتنا الكردستان واش ندير معاك غاسنين الاذاعات ايثماتنا القبايل غاسن الاذاعات غاسن كنيو الزومة تحكم خويا ويا توصم خويا ويا تكمايا ويا وبحث الحراك كنيو دوش نمشو مسحاز بمي دوش نمشو
وقاقاس وني لكم يتناقن السيها من بعد يتناقن دون نغني قاس شكون كلشي دي مستقبل بالله حتىكم ديني. المهم توريد نشو جبوزي تقنيو انشا الزغر القيم الخاص ميدانينو ماشي قاسي وني كيتقن خيتي بيتيثا قنسن كلشي من الجان انت ذي فهم دي السماء وخاص بلوك دي فيسبوك. المهم انت يسن من الجو مي غانا دي تسغاجو كان يتسجل السيسق والغاربة تديريك تامينتي روخا انت يسق بالحيرة كذا يسق بالحيرة كي تشتازني تقازن التامين يا ربي السلطان. المهم الله يسمح لنا نساكو ما تبدوكيش القصيدة روخا وسامح ما يعم ما كيف قارو قيبانكم ماشي نهار كيف يجو قارو مسموحة ميا وسامح ما يعني مع احتراماتي. المهم السيتي مغضي خارم مشي كنو حسن مخصن ما يفكرت مخصن يمكن الناس ولا بوالين شام حميت نفعل حميت نجمع انت بزاف تمسرين كورينو اوتوماتيكامنتي وفي نفس الوقت وجبتها مع حد نغوك احد اني قاس نستخدم شي حاجه اجل طعام شي النظام الازدواجيه لو سمعنا المناضل ماشي في نفس الوقت اكبر الشيطان مسني شكون كلشي يا صاحبي اش عايشين سنة اوروبا صاحبي قاش هولندا السنة حتى الزاد بلجيك كذلك ومثال زي الداخل زي كور طريق تقع ذاك حتى نتواكل هولندا السنة المناضلين حقيقيين شرفاء السنة الله يعمرها سلعة هذا قنق المبادئ انسن ماشي السنة روحها تقنيقي تبعي اني وش نشوف السامش حزب قامي 2004 يثنى اقسم بالله احقي محنبه غاسو الدوشان قال 2004 يستسن الفتحني إني روح دي يسمع من الزونة السيورنينات قال 2004 يستسن الفتح يشد غاسن كوبيس النيل ذي الجنغنية مياد وماس ذي وشي داك اسمه وخا المديان وخا المدرا الشارع اللي قناس كازدون كسرات ديالو زندان يسلمان دي زكاغون ربينو إلا عادي لا تقن الشبيب أنهم يقن الأصالة والمخاصرة مخاصرة البيصرة والعصارة من بعد هو ينجح الحزب الني 2007 قمن غاسن وسين غاسن او تريقت كي ناس نزيد طاف فما كي ناس نزي ماركاني الا من رحم الله محمد شاشا الله يرحمه وني يتوديس نجي وني لاقاز وني وايت منزي وايت مسقين والجبار بعد يقطع لنا الادوار كمناضل باش انت اكبر شيطان المهم ما علينا وتبقى احد. المهم انا راه كنسمع واحد كيف يجوا قالوا خصك كامل من حقي. المهم ما علينا نغي نشكر عداوات نتير اللي تعاودوا من زمان يا عما سيتوتو نغي نشكر عداوات نتير اللي هاثا ومتنا محسن فكري جينا كرحنا بينك ترونا يوما غمطا زي ثتا ونسن واري تبدي اكسنك سوداتينك ياك شكعاد قيث مزيان اكينا كيجني الرموك ثلاثة وماتينو نشني العما صوت مزري مين زوفينش كذا مازيو مين زوفينش كذا ريفين نشني سكوت فضانك تسرو بيدانك نشين زي كوانسخي يجوا يزدم قراني ويدو داريفي يسفوف في دويدو داريفي هذي الزوق الصغار تمنس يتوان كارن زي مرمي يكحوسن يحواسن يغانغديوسن درباراني شي عريب بوش شي فرانسوش شي ربعة دي موزيغن حاشا ديرين ديما زيغن اما كنا حرضان اما كنا خنوش ضوات طاسي يتسن يتزنزن يخنسن بالدرن ترمي ثنسن ارينا يدو دمازيغ اما كنا كفوس اكسينا الفوسفات اكسينا الذهب اكسينا النقاط حسنا الثماط حسن راس البحورات السرهانة نقصد بالحلزم فوق حجارة زمينا الشغل طابلو الحاج علي في السوق والكلب معاه اكسينا الفوسفات اكسينا الذهب اكسينا النقاط السرهانة سواجون التمجاقي السعرات خومان توا مزروين هتسيب من غطغمات مري من السيور اختار اللي تويلا نغير حبوسات يسفوف في دويدو داريفي يسفوف في دويدو داريفي هذي يرزوخ الصغار في النس يتوان كارن زي مرمي يكحوسن يحواسن
يغنض يوسين درباراني إذ توما تنغعز الناصر الزبزافي الوطاس دي مغناس تمغناسي نغعزن وذماون الزيري اسورة ونيصفان لبدس قاعد النيري عربات يوثي ترحمو ذقيم غاتي جيجي بوت مامادو بوت يقيم يتودوم يتشيك فاري والبرنامج يقفي وحمرون يودار صاري الأحزاب وكاتون يبارك اسنور ذورنا من المجي أم الحسبة زرماط أم الحسبة فوسي أم صحابها رحياني النفان قديري أماكنا الراميد أماكنا العثماني أماكنا ومن الجني وميطان القاضي ما عريت سنت معاون خريف تقل من وانزري سرون تمغارين سرون ريازن سروني بوجير سروني والسورة سروني حضري سرون الذي سلمي يسفوف في دويدو ذاري في أديني ورنتيدت خوفاذي نتيدلي إذا توما تنغعزن ناصر الزبزافي ضواطاس تمغناسي نغعزن وذماون الزيري سورة ونصفان لبدس قاعد نيري ثبرت النثوض غير جنوس النغني أفغون دي أوروبا سدريفي دوريفي كوبنهاغن أوسلو ستوكهولم فرانكفورت دوزندورف دينهاغ أمستردام روتردام أنتويربن بروكسيل ليل بيلباو سان سباستيان بارسلونة خيرونا تاراغونا مدريد باريس ضغطاس تندام ومدلان إذا نغي صفح نورنا يدور نتمسي ضاندو يونموني موحد سنخر عن رعدو سنهزنا سجي أريت أيام الزروي عرشميت سرحني أري اختاق دولا ومازي غاري فيه السوضة سنخباري ثروان تمجي ينس ناري في مون نتويت منزي عريف أمي دورا ساري حويت نزي عريف يوذانينس الدمن سنضحاري أيون مولاي موحد لبداس قاعد النيري أوارنا يعرا يطاو التزيري واجمعاتي طارنكم زيت مواطننا واجمعاتي قشلونكم زيت مواطننا تكشمير فيا فيه عارف واشكم يقبل عطاس زمرني ثنغي مانغ تزوز زمانغ تسكم ضمانغ تسهاجا مانغ زيت مواطننا ثاري مانغ وانسوي مشار خو أتقارب دروختنكم يتراجع زمرمي أنو يا بريدنا تصاثنا تدناوي أبريد مولاي موحد يتوين غاتير لي أتقاد أشكم إثناء هذا السامحان أشكم يحفظ رب العالمين هذا السامحان موخي تاغمشي يميا أشكم يحفظ رب العالمين وخزاتي قيل مظهري نوها يخصت خزام من تسوفوز قمومين وبالي أشكم يحفظ ربي الطلبة الزكور مسمحة بالي أخشكم دين